الشاعر على الباب بالدخول. يعرف الشرط. أعلمته بالشرط يا مولاي. أسأل فليدخل. أسمعي. الشاعر الأسمعي يا أمير المؤمنين. السلام عليك يا أمير المؤمنين. وعليكم السلام ورحمة الله. أهلا يا إسماعيل، هل تعرف الشرط؟ نعم يا مولاي، تماما كما أعرف الجائزة وزن ما كتبت عليه ذهبا. هذا إذا كان لك. هاتي يا إسماعيل، هاتي أسمعنا. صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، الماء والزهر معا مع زهر لحظ مقلي، وأنت يا سيد لي وسيدي ومولدي. فكم تيمني غزيل عقيقني، قطفته من وجنة من لثم ورد الخجل، فقال لا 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 لا، وقد غدا مهربي. والخوذ مال ضرب من فعل هذا الرجل، فوالولد ووالولد يا ويلي، فوالولد ووالولد ولي ولي يا ويلي، فقلت لا تولولي وبين اللؤلؤ لي. قالت له حين كذا انهض انهض وجد بالنقل، وفتية سقونني قهوة كالعسل لي، شممتها بأنافي أزكى من القرنفل، شممتها بأنافي أزكى من القرنفل، في وسط بستان حلي بالزهر والسرور لي. والعود دنا لي، والطبل طب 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 لي، طب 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 لي، والسقف سق لي، والرقص قد طاب لي. شوى مشايش على ورق سفرجل، وغرد القمري يصيح ملل في ملل. ولو تراني راكبا على حمار أحزن، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، يمشي على ثلاثة كمشية العرنجل، والناس ترجو الجمل في السوق بالقلقلل، والكل كعكع خلفي من حويللي، ولكن مشيت هاربا من خشية العقنقل، إلى لقاء ملك معظم مبجل، إلى لقاء ملك معظم مبجل، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم، يأمر لي بخلعة حمراء كالدمدم، أجر فيها ماشيا مبغضا لذيلي، نظمت قطعا زخرفا أنا الأديب المعلم حي أرض الموصل، نظمت قطعا زخرفت يعجز عنها الأدب لي، أقول في مطلعها صوت صفير البلبل. ما رأيك يا أمير المؤمنين؟ رأيي في ماذا؟ هل سمعت بهذه القصيدة من قبيل لي؟
وويل لي، والله ما سمعت بها من قبل، ولكن دعني أولا أسيل لي. يا ربيع، نعم يا مولاي. الغلام والجارية. في الحال يا مولاي. نعم يا مولاي. هل سمعتما بقصيدة مطلعها صوت صفير البلبل؟ صوت صفير البلبل هيج قلبي الثمل، ولي ولي ولي. اسكت اسكت. وأنت قطعا يا مولاي. قبحك الله، رب عن وجهي. هي هات يا اسماعيل، هات قصيدتك حتى نعطيك غزة